مازلنا مكملين معاكم الليلة في عروسه وعريس. احنا توا في الزهر في espace ماري مارام، وتحديدا في ال quatrième étage. شيماء قلت لي مالا باش تخرج لبرا خاطر راجلك. ان شاء الله، اي ان شاء الله كان سهل ربي بعد ال mariage، même pas عرفش قد ايه بالضبط، وطالع معاه ان شاء الله ربي يسهل. ان شاء الله ربي يسهل لكم. وانت تسكن بحذا امك قلت لي؟ لا، نسكن في المروج انا. اي OK، ربي يسهل لك ان شاء الله، وان شاء الله فرحانه، وان شاء الله تجيك مزيانه الروبه. عايشك، وانت زيد ان شاء الله ربي يسهلك، ان شاء الله تلقى روبه مزيانه هكا تويتيك. ان شاء الله. قلت لي تحب blanc cassé هكا؟ اي، blanc cassé على البيج. عسلامة مدام. عايشك، مرحبا. عسلامة. مرحبا بكم في ال centre نتاعنا، centre مرام. انتم في l'étage ال quatrième، l'étage نتاع les robes. شنو تحبوا تاخذوا ان شاء الله les robes نتاعكم؟ انا نحب robe princesse و robe sirène، نحب نقيس الزوز، نحب نشوف شنو تطلع احلى على بدني. نحبها blanc cassé على ال beige. ça y est، déjà انت ماخذ ال couleur اللي تحب. ماخذ ال couleur اللي نحب عليها. وانت؟ انا نحب style princesse زاده، نحب نقيس زاده الباروك ونشوف اللي يجيني احلى، bien sûr هذيك اللي باش نلبسها. اللي تحبها. ايه، ونحب blanc blanc blanc. essayer ال blanc. اي. احنا عندنا choix كبير، ان شاء الله تو ناخذ وقت كبير وتختاروا على راحتكم. d'accord. مرحبا بكم. يعيشك، merci beaucoup. يعيشك. sirène، princesse، baroque، champagne ولا بيضة، ال choix الكل موجود في centre ماران. نقول لأمي كي لبست الروبة محلاها، حسيت بالفرحة، فرحة متاع أي واحدة معناها تحب تعرس وكل شيء، ونقول لخطيبي زاد هكا فرحانة اللي احنا باش نعرسوا وكل شيء معناها. اللهم صل على محلاها سيرين. عجبتك الروبة؟ تهبل تهبل تهبل، الله وحد نصلي على النبي، وتتك بالكدا بالكدا. خير من الاولى. الاولى ما شفتهاش هذه، اما هذه تهبل. سيرين من الاول كي جات عارفه روحها شنو باش تختار، حبت ال couleur champagne. حضرنا لها choix كبير في les couleurs هذوما. بدات بال sirène بال jeté، وهي حلوة برشا الغوب. قصت la deuxième robe ياسر ياسر مزيانه عليها، باغبي حاجة حلوة برشا، مطروزه ب Swarovski. à mon avis سيرين مشات في ال choix الصحيح. شيماء عروستنا ذوقها صعيب برشا، هذاك علاش باش تقيسلنا 3 robes. Taking all my kisses back. عجبتني، مزيانه ومرتاحه فيها، فرحانة بها على الاخر، واتتني واللي راني يقول لي محلاك ça va. اكيد كي باش راني تعجبو برشا ونعجبو انا بكل déjà. sûr sûr باش تعجبو، تعرف علاش؟ هاو علاش. حبي انت يا شيماء. ال choix نتاعي راهو صعيب، مش حاجة ولا اثنين معناها باش نقتنع بها، يلزمني معناتها plusieurs معناها choix باش نقتنع معناها ونبدا فرحانة ونبدا très à l'aise ومرتاحه. merci beaucoup ال centre مرام، نشكرهم الكل واحدة واحده، البنات اللي وقفوا معايا واللي قيسوني الروبه وعملوا لي essayage، يعطيهم الصحة وانا فرحانة برشا. شيماء زاده كي جات عارفه روحها، قالت لك كان ال blanc، توريني حتى موديل اخر كان ال blanc. اختارت trois modèles، قاست الموديل الاول ما مشاش مع بدنها جمله، bon كبيرة عليها شويه، هي زاده قصيرة وما يمشيش معها style هذاك. donc قاست الموديل الثاني، style Barbie وخفيف برشا، ياسر ياسر حلو، انا عجبني عليه. بعد قالت نعاود نقيس الموديل اللي بال manches، هي اختارت حبت حاجة بال manches وتوا هكا والكل. قاستها ياسر حلوة جاتها، تحب روبه خفيفة وتشطح بها على راحتها وتحبها trois quarts بال manches. à mon avis شيماء زاده مشيت في ال choix الصحيح. عرايسنا اللي تمناوه القاوه في centre مرام وخرجوا فرحانين، احنا ما نجمو كي نقولوا merci centre مرام. وتوا مع l'équipe في centre مرام باش نتعداو l'étape مهمة برشا، la mise en beauté. اما قبل نعملوا ال diagnostic نتاعنا. مدام سعاد هي عندها فكرة وانا عندي فكره، انا اقترحت عليها حاجه، هي عطتني حاجة تحب تحافظ على ال couleur de base naturelle. قلت لها انت عندك مشكلة les pointes déchirées على الاخر، معناها les écailles تاع الشعرة تاعب على الاخر. voilà نحن باش نحافظوا على الشعرة، شنو نعمل؟ قلت لها نجبدوا كعبات بال palette jusqu'au l'éclat على ال noisette، ومن بعد نعملوا rinçage rátine longueur poids بال ton اللي هي اختارته، خاطر هي شهوتها معناها ال blond marron، يعطينا couleur unie racine longueur pointe un bon couleur، معناها في beaucoup de معناها لقب مزيانه على الاخر. ومن بعد ال finish نعملوا soin capillaire ب L'Oréal كان تحب تبيع، فهمت؟ باش تبدا شعرها الهيئة النفسية لازمها soin capillaire. voilà فهمتني، هذيك معناها كفكرتي انا. باش ناخذ رايها، هي عطاتني رايها، خاطر هي تحب تحافظ برشا، قالت لي نحب ديما نحافظ على ال base naturelle نتاعي. قلت لها راك عروسه لازمك تبدل شوية، لازمك هكا تظهر معناها، فهمتني؟ هذه فكرتي، ما عرفتش انت شنو تقترح علينا معناها. c'est bon اللي حبيته هي ممكنة. بالطبيعة نحافظوا شوية في les pointes، لازم نحافظوا خفيف على les pointes باش ديما الشعرة تبدا fraîche جديدة. voilà merci madame. جيت نطلع على شعرك وجبت لك مفاجأة معايا، طلع شنو اللي جبت لك. حسب رايك شنو اللي يجي لبالك؟ bon جات cadeau من عند دريمس اللي هما les invitations تاعك حضروا، هاهما ان شاء الله يعجبوك وينالوا عجبك، تنجم تشوفها حلوين برشا. les invitations تاع دريمز ما ينجموا يكونوا كان مزيانين، وزيد يجيبوهم لكم حتى ليديكم. équipe professionnelle تخدم ليل ونهار في دريمز باش كلوناتها يخرجوا فرحانين.